في هذا الفيديو غادي نهضروا على الموعد الرسمي لاعلان على نتائج الدورة الاستدراكيه ديال البكالوريا 2025 اللي بزاف ديال التلاميذ والاباء كيتسناوها بفارغ الصبر. ولكن قبل ما ندخلوا في التفاصيل، دعموا الفيديو ب like وتعليق زوين من عندكم، وشكرا بزاف على المساندة ديالكم المتواصله. وحتى حاجة مهمه، بغيتكم كاملين تدعيو مع التلاميذ اللي دوزوا الدورة الاستدراكيه، الله يفرحهم وينجحهم ويسهل عليهم يا رب. كاملين ان شاء الله يجيبوا نتائج زوينة تفرحهم وتفرح عائلاتهم. ودابا ندوزوا الخبر اللي جايين عليه. حسب مقرر رسمي اللي خرجت وزارة التربية الوطنيه، راه المداولات ديال الدورة الاستدراكيه غادي تكون نهار الجمعة 11 يوليوز 2025. اما الاعلان الرسمي على النتائج فغادي يكون نهار السبت 12 يوليوز 2025، وغادي تخرج في المنصة الالكترونية ديال الوزاره. وهذه هي المعلومة اللي كانت عندنا لكم في هذا الفيديو. كنتمنى من قلبي الله يفرحكم كاملين وتسمعوا اخبار الخير وتنجحوا وتجيبوا نقاط تفرحكم وتفرح والديكم. ارتاحوا في هذه الايام وخليوا الامل ديما في قلوبكم. نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. خليتكم على خير.